Hello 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 hello. المهم بدي اجرب معاكم perruque جبته، هيك شكله، هيك شكله، عرفتوا؟ يجي كأنه هيك bandeau، عرفتوا؟ المهم قبل أول شي بحط الكريمات تبع الوجه. هيك هيك وهيك. انتو كيفكم؟ شو الاخبار؟ شو عم تعملوا؟ شو عم تساووا في حياتكم هذه الجميلة؟ كيف كانت السنة الجديدة عليكم؟ اول ايام جميلة ولا معدية؟ Okay، أنا اليوم صاحية كده تعبانة، ما بعرف فيها هيك تعب. يا ولد الحلوة، شو عم تعملي؟ تعالي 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 سلمي عليهم، تعالي سلمي عليهم. تعالي سلمي عليهم يا غبية. Okay. Okay okay. هيك عشان ما سويت روتين الصباح، وأنا خلاص تعودت روتين الليل روتين الصباح، ما أقدر، أحس ناقصني شي. المهم جبت هذا عشان نحاول إنه نجرب هذا الشيء. Okay، يعني أول شيء حسوي راح ألم من هون. Okay هيك، دقيقة هيك. يعني هيك، بس هذول بيضلوا هون، عرفتوا؟ هيك القلم بس يعني ورا. Okay، طب انا شعري ناعم فما راح الاقي مشكل كتير في انه ما يبان. هيك شوفوا، جبت باروكة تبع شخصية، عرفتوا هذه الشخصية اللي زوجة هذا شو اسمه تشاكي، ممكن اسويها لكم على ال live يمكن. جبتها، شوفوا هذه الباروكة، خلينا نجربها مع بعض. احسها رح تجي cute هيك، new look صح؟ ليش ما عجلك من هون؟ Okay والله حلوة. دقيقة. سوي هيك، وهذه اجيبها قدام اكتر لو تثبت. اوف، شوفوا كيف. ايه هون بنبان كل شيء. دقيقة، لازم لها ترتيب، لازم لها ترتيب. بس حلو يعني مبدئيا، بعدين بنرتبها مو مشكلة يعني. هلا بنقيسها. بس cute صح؟ cute وهيك تعطيك character. دقيقة هيك. لازم لها شوية ترتيب وخلاص. أمور مضبوطة والله، حلوة. ايش فيكم نفسيات؟ حلوة، بس لازم تترتب من هون عشان مرة بيبان هون، يعني دقيق. شفتوا هون؟ هون لازم هيك هيك هيك، ايوه تمام هيك. بس هي مشكلتها انه مرة ناعمة ومش كثيرة يعني، او تدمجوها مع شعركم، يعني تفردوا شعركم تدمجوها معاه، تخلوه lisse تدمجوها معاه. خلينا نجرب، تعالوا نجربها مع شعرنا. okay احس انه حلو، بس هي مش في درجة شعري. على فكرة انا راح اصبغ شعري، بس راح اصبغ شعري بالبيت. شو رايكم؟ جبت صبغة كورية، okay، وقلت اجربها، ايش رايكم؟ بس جات مع دمج الشعر احسن. ايه ايه احسن، يعني تسوي شعرك lisse. شوفوا من ورا كمان، شوفوا، شفتوا هيك؟ احسها انعم وحلو. يلا ايش رايكم؟ جميلة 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 جميلة، تعال جميلة، بطونة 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 بطونة، ميسيو ميسيو ميسيو. ماشي الحب العنيف. جلستي هون خلاص مقتنعة بهذه الجلسة؟ okay، فشو رأيك هلا بوريكم الصبغة اللي بدي اصبغ شعري فيها؟ شو رأيكم؟ بدكم صبغة live ولا سنابات؟ راح اعمل لي قلبي هاي، او نخلي ال character لل live والصبغة سنابات. اختاروا اختاروا، إني خيرتك فاختاري ما بين التفاحة والخيار. okay، الله يسعدك الله يسعدك الله يسعدك الله يسعدك يا أختي، الله يسعدك. ذكرتيني في أول ما تابعني العراق، أول ما تابعوني العراق كنت أنزل صورة في الانستغرام كتبوا لي روح لك خالي فدوة، روح لك جارنا محمد فدوة. تعالي تعالي سلمي عليهم، تعالي ترى صرت مش مؤدبة مرة كده أطش مدنك أم عمتي. تعالي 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 يا آخر قلوبة في العالم. فنة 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 فنة، انت فنة فنة، انت فنة، انت فنة، انت فنة، تعرف انك انت فنة فنة. أجمل قلوبة أنا عندي، أجمل كل. إيش فيك يدك هيك تستنجدين؟ okay اسمع، هذه الصبغة. okay هذا ال black blue، يعني هو يعني اسود بس على زراق، عرفتوا؟ اسود المار داكن على، يعني دقيقة اشوف اذا هذا اصلا حلو. okay اللون هو كوري، الصبغة كورية. شوفوا انا شعري هيك، بس انا لا، انا اغمق من هيك، شعري مش هيك، انا اغمق، ما عندهم درجتي، بس بصير هيك، ما بيبان الازرق فيه، يعني ما بيبان انه ازرق. ف شو حبيبي؟ غريب. شو دقيقة، اهدي اهدي ليونا، اهدي. وتجي هيك غريبة، تحطي هذا. أوه cute. في هذا هون مكتوب شو كيف تستعمليها. خلينا ممكن نسويها live، ممكن نسويها live. اهدي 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 يا بنتي اهدي. هذا الحوت الأزرق، الحوت الأزرق اسمها. بس أحس اللون هذا تبع البرد، أحس يعني أي الغوامق هلا تبع البرد، صح ولا شو؟ يجيني يعني، شوفوا يعني، شوفوا راح يجي نفس هذا. لا هذا نفس شعري شوي، يعني راح يجي شعري غامق. أنا على فكرة ما بحب الأشقر.